السلام عليكم. في هاد الحصة ان شاء الله غنحاول نخدم معكم هاد التمرين التطبيقي. عطينا الدالة اف دو اكس كتساوي اكس جذر مربع واحد زائد جوج صحيح تا واحد على اكس او كار زائد واحد كاملة في جذر. اف دو زيرو كتساوي واحد. السؤال الاول قالك حدد الليميت عندما اكس يؤول بلس انفيني تا اف دو اكس. غنكتبو عادي، نطبقو القاعدة. كنت قلت لكم ملي كانت او وسط منها لانفيني، في هاد الحالة كتستعملو طريقة التأطير، يعني او دو اكس كيكون محصور بين اكس و اكس موان زان. متفقين معايا فهاد؟ متفقين؟ ولا عطاتنا او وسط منها عدد كتطبق القاعدة هادي. ها حنا نشوفو دابا اش كدير. انا كتبو ليميت عندما اكس يؤول بلس لانفيني تاع اكس جذر مربع ياك واحد زائد او تاع واحد على اكس الكل او كاري زائد واحد. دابا حنا غنعوضو اش جينا او تاع واحد على بلس لانفيني هي او تاع زيرو. او تاع زيرو ما كنعرفوهاش حنا، او تاع زيرو ما كنعرفوهاش في الليميت، او تاع زيرو ما كنعرفوهاش حنا في الليميت. الوغ باش تحسب هادي كتطبق القاعده التاليه، راني فايت شارحها في الفيديوهات السابقين. ملي كتعطيك او دو زيرو في الليميت ما كتعرفهاش، كتطبق القاعده اللي غنديرو. تصنتو ليه شنو غنكتبو؟ تصنتو غنديرو بجوار بلس لانفيني لدينا اكس اكبر من الصفر، اكس بوزيتيف. علاش درت بجوار بلس لانفيني؟ لحقاش اكس يؤول بلس لانفيني. متفقين؟ اذا واحد على اكس كي غيكون واحد بوزيتيف، يعني واحد على اكس غيكون اكبر من الصفر. متفقين؟ غنحيد هادي غندير اذا واحد على اكس غيكون كبر من زيرو. ها تعرفتها. واش كدير؟ كترسم بهذاك المعلم ديال الجوج الصحيح، ديال دالة الجوج الصحيح هو ها من الزيرو ها واحد كيكون غير مرة، قلت لكم كيكون على شكل دريجات. ها واحد ها جوج، هنا كيكون معرف، هنا واحد، هنا ناقص واحد، هنا ناقص جوج، هنا ناقص واحد. ها هو بحكا ديما على اليسار كتكون نقطة بحكا، وعلى اليمين كتكون هاد زعما كاين هادي يعني غير معرف. كاين هاد المجال بحال اللي قلتي المجال زيرو واحد، زيرو غيكون مغلق وواحد غيكون محلول. متفقين؟ يعني بهذا المفهوم الا كانت اكس هنا البارتي اونتيير كاين جوج صحيحه هو الزيرو ماشي هو الواحد. هادشي علاش كنخرجو الواحد، لحقاش الا كانت اكس هنا جوج صحيحه هو زيرو، ولا كانت اكس هنا يعني بين واحد وجوج جوج صحيحه هو واحد. متفقين؟ نكملو. ها جوج عاوتاني، ها جوج عاوتاني، ها هي ها ثلاثة، يعني من جوج تا ثلاثة، ثلاثة عاوتاني كاين خارج. متفقين؟ ها جوج غتلاقي مع هاد جوج وها هو. دابا إلا كان إكس هنا البارتي أونتي يعني جوج صحيحة هو هاد النقطة اللي هي جوج. متفقين؟ ولا كان كينتمي لهنا جوج صحيحة هو هاد النقطة اللي هي ناقص واحد. فهمتوني؟ نكمل عاوتاني. هنا ناقص جوج مثلا، ها ناقص جوج، غتحاول تلاقيها غتجيك بحكا. هنا كاينه النقطة وهنا كاين هاد المفتوح هاد. إلا كان إكس هنا جوج صحيحة هو ناقص جوج. فهمتوني؟ هنا كتكون بصفة عامة هنا كتكون إكس وهنا كتكون واحد على إكس، أو تاع إكس، أو تاع إكس ماشي واحد على إكس، أو تاع إكس بصفة عامة. دابا اش عندي دابا؟ واحد على إكس و أو تاع واحد على إكس. إذا هذا سنبدلها بواحد على إكس وهادي بأو تاع واحد على إكس. ها تبدي تفهم معايا. متفقين؟ دابا عندك واحد على إكس كنديرها أكبر من الصفر، أكبر من الصفر. متفقين؟ شنو هي أكبر من الصفر؟
معناه أنها كتنتمي للمجال صفر بلس لانفيني. متفقين؟ معناه كتنتمي للمجال إما صفر واحد ولا صفر جوج ولا صفر ثلاثة ولا صفر ربعة ولا سير تما لا نهاية صفر خمسة. فهمتوني؟ شنو من الصفر شنو هي واحد الإكس كتنتمي للمجال صفر بلس لانفيني. شنو بغيت نفهم هادي شنو هي؟ معنى أنها كتنتمي للمجال صفر جوج صفر ثلاثة صفر واحد صفر واحد على جوج. تقدر تكون كتنتمي بزاف الأعداد. شنو مثلا واحد الإكس كتنتمي له؟ هادي من زيرو بلس لانفيني دخل عليكم بالله. زيرو ثلاثة ما كتنتميش لهنا والزيرو ربعة ما كتنتميش لهنا. يعني واحد على إكس غتنتمي له بما أنها كتنتمي له إلا أنها غتنتمي له. متفقين؟ دابا شوف أخويا من المجال زيرو ثلاثة. نشوفو من المجال زيرو ثلاثة. ها هو الزيرو هاد ثلاثة. واش عندك خط من الزيرو حتى ثلاثة؟ عندك خط متقطع، عندك خط ثاني عفوا متصل يعني خط واحد، ولا خطوط متقطعين يعني دريجات دروج. واش عندك خط متصل بحكا ولا عندك دروج دريجات؟ كيف كيبان لك؟ عندك دريجات يعني دروج. دروج الدرجة الأولى الدرجة الثانية الدرجة الثالثة. عندك ثلاثة دروج. متفقين؟ أنا اش قلت لكم؟ قلت لكم كتاخذوا المثال اللي فيه الدرجة الأولى اللي فيه درجة وحدة. فهمتوني؟ علاش؟ لحقاش دابا إلا خديتي دابا مثلا إلا خديتي المجال زيرو حتى ثلاثة، إلا خديتي المجال زيرو حتى ثلاثة تقدر تاخد. إلا خديتي هاد المجال زيرو حتى ثلاثة. متفقين؟ بما أن واحد الإكس كتنتمي للمجال زيرو ثلاثة تقدر تكون كتنتمي للمجال جوج ثلاثة ولا لا؟ بما أنها كتنتمي للمجال زيرو ثلاثة واش غتنتمي لجوج ثلاثة ولا لا؟ غتنتمي للمجال جوج ثلاثة. ولا كانت كتنتمي للمجال جوج ثلاثة فهاد الحالة البارتي اونتيير يعني جوج صحيح تاعو هو جوج. متفقين؟ ولا كانت كتنتمي لواحد جوج، هاي جوج صحيح تاعو شحال؟ هو واحد. هادشي علاش تا حاول تاخد ديما ديك الدرجة الأولى حاول تاخدها. بحال دابا شنو فاش خدام على اليمين تاع الزيرو يعني واحد اكس كبر من زيرو، يعني هاهي واحد على اكس كبر من زيرو يعني اما كتنتمي للمجال زيرو واحد ولا واحد ولا زيرو جوج ولا زيرو ثلاثة ولا زيرو ربعة. شنو هي واحد على اكس كبر من زيرو؟ معنى ان واحد على اكس كتنتمي اما زيرو واحد ولا زيرو جوج ولا زيرو ثلاثة ولا زيرو ربعة ولا زيرو خمسة. دابا إلا كانت كتنتمي لزيرو ثلاثة خاص ثلاثة درجات. انت ديما كي قلت لك خذ داك المجال اللي فيه الدرجة الأولى يعني كتكون فيه الدالة عبارة عن خط واحد اللي هو المجال زيرو واحد. احنا دابا عرفنا المجال اللي غناخدو هو زيرو واحد. برافو، عرفنا حنا دابا المجال. متفقين؟ شنو غنقولو؟ خاص واحد على اكس يكون كينتمي لهاد المجال، يعني واحد على اكس خاصو يكون هنا. متفقين؟ يعني واحد على اكس كي خصو يكون مقارنة مع واحد. واش صغر من واحد ولا كبر من واحد؟ شوفو نتوما صغر من واحد في هاد المجال يكون كيساوي واحد على جوج ولا 0.75. متفقين؟ ولا واحد على 4 اللي هي 0.25. متفقين؟ شنو غندير؟ ولدينا واحد على اكس اصغر من واحد، يعني الا بغيت تحقق منها دايره ساهله. غدير يعني ان واحد على اكس صيفطات واحد الطرف الاخر ناقص واحد صغير من زيرو، يعني واحد ناقص اكس اصغر من الصفر، يعني خصنا نتحققوا بلي هادي يكون سالب بجوار بلس لافين. اجي نتحققوا بلي هو سالب. اجي ندير غنمسح هادي غنتحققوا بلي هو السالب. فهمتوا؟ ولكن غادي نتحققوا بلي هو السالب ولا موجب. فهمتوا؟ بجوار بلس لافين تقدر دير الطريقه الاولى، غتقول عندك بجوار بلس لافين اكس كبر من زيرو، اذا الاشاره هذه كامله هي اشاره واحد ناقص اكس، والدرس اشاره واحد ناقص اكس. يعني واحد تشوف واحد ناقص اكس هي حتى كينعدم
لما إكس يساوي واحد. نديرو هاد جدول الإشارة تاع واحد ناقص إكس. هاو إكس واحد ناقص إكس كينعاد بواحد. هاو هنا بليس لافيني، هنا موان لافيني، هنا شادير إشارة أ اللي هي موان. أ هو المعامل المضروب في إكس اللي في هاد الحالة هو ناقص واحد، نعكس إشارة أ بليس. عندك دابا بالجوار بليس لافيني، واحد ناقص إكس يدير سالبة، متفقين؟ وإكس كي دايرة موجبة، السالب على الموجب هو السالب، هانت تحققتي منه، متفقين؟ كاينة طريقة أخرى من غيرها. اش غدير؟ غتدير جدول الإشارة تاع واحد ناقص إكس، نديرو جدول الإشارة تاع إكس تاعتو. إكس فاش كتنعدم في الزيرو، غدير هنا سيدي الزيرو، دير خط، دير هنا يساوي زيرو، وتعاود دير هنا خط، ودير هنا واحد ناقص إكس على إكس، بدا تعمر الطابلو. دابا غنحاول نعمر الطابلو، هنا إشارة أ نيموه، هنا بليس بليس عكس إشارة أ، هنا إشارة أ يعني إشارة المعامل المضروب في إكس اللي هي بليس بليس، وهنا مواه، مواه على البليس، عندي قسمة مواه على البليس، مواه بليس على البليس، بليس بليس على المواه مواه. دابا عدد قسمتو على زيرو، المقام مخصوش يكون كيساوي زيرو، حيتاش غندير خطوطة، زيرو مقسوم على العدد، زيرو مقسوم على العدد هو زيرو، هذا زيرو. عندي بجوار بليس لافين، هاي واحد ناقص إكس على إكس سالبة، هاي هكا باش نتأكدو منه. متفقين ولا متفقين؟ صافي. دابا ملي تحققنا شنو نقولو إذن واحد على إكس محصور بين زيرو وواحد، يعني أو تاع واحد على إكس يساوي زيرو. ديما جوج صحيح هو العدد اللي كيكون على اليسار قلت لكم، متفقين؟ مسحت الطابلو باش نكمل لكم هنا، ركزوا معايا غنحاول نعوضوه، وبالتالي اف دو اكس غتولي تساوي اكس جذر مربع واحد زائد زيرو الكل او كاري. ها هي شديت هاد او دو واحد اكس عوضتها بزيرو زائد هاد واحد اللي هي اكس جذر مربع واحد زائد واحد اللي هي اكس جذر مربع جوج. هادي هي اف دو اكس. صافي. دابا خصني نحسب ليميت لما اكس يساوي بلس لافيني تاع اف دو اكس. شنو غنقول ومنه ليميت لما اكس يؤول بلس لافيني تاع اف دو اكس ماذا تساوي ليميت لما اكس يؤول بلس لافيني تاع اكس جذر مربع اثنان. لحقاش هاد الدالة الأولى تعدي اش كتساوي بلس لافيني جذر مربع اثنان بلس لافيني. ها تساليتها. متفقين؟ دابا غندوز للسؤال التالي. نمسح السبورة. دابا في السؤال الثاني قالك بينو هاد، قالك بين ان اف دو اكس محصورة بين جذر مربع اكس او كار زائد 2 اكس زائد واحد وجذر مربع واحد زائد اكس او كار. تصنتو شنو نقول نعلم ان كتعرف واحد العلاقة اخويا. تصنتو لي العلاقة اللي كنعرفو ان او دو اكس كيكون محصور بين اكس و اكس موان زان. اذا انا اش عندي او تاع واحد على اكس، او تاع واحد على اكس محصور بين واحد على اكس وواحد على اكس ناقص واحد. غنوحدو لنا المقامات. المقام واحد هو اكس، يعني واحد ناقص اكس، او تاع واحد على اكس وواحد على اكس. غنزيد عليه واحد. شوف كيف كتشوف الدالة، يعني واحد زائد او تاع واحد على اكس محصورة بين واحد زائد واحد على اكس. دابا زدت واحد على الأطراف، واحد زائد واحد ناقص اكس على اكس. متفقين؟ يعني واحد زائد او تاع واحد على اكس محصورة. نوحدو لنا المقامات. مقام واحد هو اكس، ها هو واحد اكس اكس يعني اكس زائد واحد. هاي هنا كان نوحدو المقامات تاني. المقام واحد هو اكس، ها هو واحد اكس اكس، هاي اكس زائد واحد
ناقص هاد الإكس هادي، هاي متفقين. دابا إكس غتمشي مع الإكس غتبقى هنا واحد على إكس، حقاش إكس ناقص إكس هي زيرو، واحد زائد أو تاع واحد على إكس هادي أو تساوي، لا راه كاينة أو تساوي، أو تساوي إكس زائد واحد على إكس. دابا اش غنزيد؟ دابا اش خصني نرفع؟ أو كاري، نرفع هادي أو كاري وهادي أو كاري، شوف هاي متفقين. يعني واحد زائد أو تاع واحد على إكس الكل أو كاري محصورة بين هادي إكس زائد واحد على إكس، سمحولي نمسح هاد السبورة باش نكمل ليكم، الكل أو كاري. وكذلك هنا واحد على إكس الكل أو كاري، متفقين. هادي يعني واحد زائد أو تاع واحد على إكس الكل أو كاري محصورة، هادي شحال؟ هي واحد على إكس أو كاري، وهادي المقام هو إكس أو كاري، هاي والبسط غنكتب إكس زائد واحد أو كاري. مدرت والو هنا، عندي بحال اللي قلتي أ على بي الكل أس إن، هي أ أس إن على بي أس إن، هي اللي درت هنا، متفقين. نحاول نمسح السبورة باش نحاول نكمل لكم هنا. صنتو دابا هادي خاص نحاول نبين أنها التعبير، هادي نشرت فوقانية بعداكي، يعني واحد زائد أو تاع واحد على إكس الكل أو كاري محصورة بيناتهم، هادي إكس أو كاري زائد اثنان إكس زائد واحد على إكس أو كاري، وهنا واحد على إكس أو كاري، متفقين. دابا ركزو معايا، دابا كاينة هادي زائد واحد، يعني خصني نزيد على واحد قبل ما ندخل الجدر المربع، هنا تولي واحد بحال هاي واحد زائد أو تاع واحد على إكس الكل أو كاري زائد واحد محصورة بين إكس كاري زائد اثنان إكس زائد واحد على إكس كاري زائد هاد الواحد هذا اللي زدت، وهنا كذلك غنمسح هادي، اش غتولي؟ واحد على إكس أو كاري زائد هاد الواحد هذا، هادي راه زائد واحد، متفقين. دابا غنوحد المقامات، يعني واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري زائد واحد محصورة هنا إكس كاري زائد اثنان إكس زائد واحد إكس كاري، هي زائد إكس كاري على إكس كاري، وهنا مقام واحد هو إكس كاري، واحد زائد إكس كاري، متفقين. دابا غندخل الجدر المربع، يعني هادي اش تولي؟ غتولي واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري زائد واحد محصورة بين واحد زائد إكس كاري على إكس كاري، إكس كاري زائد إكس كاري هي جوج إكس كاري زائد جوج إكس زائد واحد على إكس كاري، هاي متفقين. دابا غنحاول ندخل عليهم جدر مربع، اش غتولي؟ كيش تشوف الدالة مداخلة فيها جدر مربع، غتولي جدر مربع واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري زائد واحد محصورة، هنا راه كاينة أو تساوي، متفقين، بين جدر مربع كبير جوج إكس كاري زائد جوج إكس زائد واحد على إكس كاري، وجدر مربع كبير واحد زائد إكس كاري على إكس كاري، متفقين. دابا غنحاولو نفرقو جدر، كتعرفوا واحد العلاقة، جدر كبير تاع أ على بي هي جدر أ على جدر بي، هادشي اللي غنديرو، هادي هي جدر مربع واحد زائد إكس كاري على جدر مربع إكس كاري، جدر مربع إكس كاري شحال؟
هي القيمة المطلقة تاع إكس. أنا خدام بجوار بلس لانفيني هادشي. هاي إكس كتنتمي للمجال زيرو بلس لانفيني، يعني القيمة المطلقة تاع إكس هي إكس. متفقين؟ هنا شحال تولي محصورة بين هنا جذر مربع واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري زائد واحد جذر كبير كاع، ياك؟ نمسح هادي باش نحاول نكمل لكم هنا. هادي اش غتولي هي حتى هي جذر مربع 2 إكس كاري زائد 2 إكس زائد واحد على جذر مربع إكس كاري. جذر مربع إكس كاري راه هي القيمة المطلقة تاع إكس. أنا خدام في المجال زيرو بلس لانفيني، أهو القيمة المطلقة تاع إكس هي إكس. دابا غنضرب في إكس، ولكن قبل ما نضرب في إكس خاصني نعرف إكس واش هي موجبة ولا سالبة. إلا كانت سالبة هادو غيتقلبو، كانت موجبة غيبقاو في بلاصتهم. دابا بجوار بلس لانفيني غندير بجوار بلس لانفيني لدينا إكس أكبر من الصفر، إذن غنضرب أطراف إكس جذر مربع واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري زائد واحد محصورة. هادي غنضربها في إكس، غنضربها في إكس غتشطب مع هاد إكس بحال قلتي إكس غتولي إكس فيت بحال جذر مربع هادي على هادي بحال كتولي على إكس بحال بليت غتولي جذر مربع 2 إكس كاري زائد 2 إكس زائد واحد على إكس بحال غتولي. هادي بجوار بلس لانفيني لدينا إكس كبر من زيرو، إذن أكبر أو تساوي، إذن غنكمل هاي إكس أكبر من أو تساوي صفر. إذن متفقين؟ هادي راه إكس. هنا كذلك غنضرب في إكس غتجيني إكس جذر مربع واحد زائد إكس كاري على إكس. إكس غنختزلها مع إكس غنختزلها مع إكس، شاش بقى؟ غتبقى هاد إكس ملي غتختزل مع إكس بحال هادي تطير. متفقين؟ هادي شحال هادي؟ هي اف دو إكس، يعني اف دو إكس غتولي محصورة، ولكن هنا فيت أطونسيون هنا كاين أو تساوي. الله يرضي عليكم هنا راه كاين أو تساوي، شوف أو تساوي أو تساوي، الله يرضي عليكم حذيرو أو تساوي أو تساوي أو تساوي. إذا اف دو إكس غتولي محصورة بين جذر مربع 2 إكس كاري زائد 2 إكس زائد واحد جذر مربع واحد زائد إكس كاري، وهادي راه هي هادي. هاي طبيعة الحال لكل إكس كينتمي للمجال زيرو بلس لانفيني. الزيرو مفتوح لحقاش عندي إكس في المقام. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا وصلنا للسؤال الثالث، قالك استنتج أن الليميت حيت إكس يقول زيرو بلس ديال إف دو إكس تساوي إف دو زيرو، يعني خصك تستنتجها من هنا. شنو غنقول؟ غنقولو لدينا نحسبو الليميت تاع هادي ونحسبو الليميت تاع هادي. الليميت لما إكس يقول زيرو بلس جذر واحد زائد إكس أو كاري، غتعوض هاد إكس بزيرو كتساوي جذر واحد زائد زيرو أو كاري كتساوي واحد. و حسبو الليميت تاع هادي. ليميت لما إكس يقول زيرو بلس تاع جذر مربع جوج إكس أو كاري زائد جوج إكس زائد واحد. غنعوضو إكس بزيرو، اش غتولي؟ غتولي جذر مربع جوج في زيرو أو كاري هي زيرو زائد جوج في زيرو زائد واحد كتساوي واحد. كيف كتشوف هادي شحال طاب؟ واحد وهادي واحد. غدير إذن وحسب خاصية النهايات والترتيب فإن ليميت لما إكس يقول زيرو بلس تاع إف دو إكس تساوي واحد. علاش؟ خاص يدير نهاية والترتيب. اش كتقول؟ إلا كان إف محصور بين أش و جي بجداول، وكان ليميت لما إكس يقول أ بصفة عامة أ تاع أش كتساوي ليميت لما إكس يقول أ تاع جي فإن كتساوي إل مثلا، فإن الليميت تاع إل فإن الليميت تاع عفوا تاع إف دو إكس تاع إف هي إل لما إكس يقول أ. هذه كتسمى خاصية جون دارك، كيقولوها خاصية جون دارك.
إلا كان اف محصور بين جي و اش، وليميتا اش كيساوي ليميتا جي كيساوي ال، الوغ ليميتا اف هي ال. متفقين؟ غنقولو ولدينا اف دو زيرو تساوي واحد، إذن ليميت لما اكس يؤول لزيرو بلس تاع اف دو اكس يساوي اف دو زيرو. صافي وتساليتي. متفقين ولا لا؟ متفقين. هادي راه إذن. دابا غندوز للسؤال الرابع. السؤال الرابع غتقول عندك ليميت لما اكس يؤول لزيرو موان تاع تاع هادي تاع اف دو اكس ماذا تساوي؟ تاع اكس، المهم غنعوض اف دو اكس، اكس جذر مربع واحد زائد او تاع، دابا نورمالمون خصني ندير بحال هكا ليميت لما اكس يؤول زيرو موان تاع اف دو اكس تساوي ليميت لما اكس يؤول زيرو موان تاع هادي او تاع واحد على اكس او كاري زائد واحد. غنعوض صنتو، غنعوض اش غتجي؟ هي او غنعوضها ما بداخل الجدر، غتجيني او تاع واحد على موان لانفي على عفوا اكس باش غنعوضها زيرو موان، غتجيني واحد على زيرو موان اللي هي او تاع موان لانفين. فهمتوني؟ انت دابا اول حاجه هنا كتعوض ما بداخل او، عطاك موان لانفين بحال هاد الحاله كتستعمل طريقه التأطير هاي او دو اكس محصورا بين اكس موان زد. متفقين؟ كان عطاك وسط منا عدد كطبق هاد العلاقه، كتشوف المجال اللي خدام فيه، يعني كطبق هاد العلاقه ليميت لما اكس يؤول اكس زيرو بلس تاع او دو اكس كتساوي اكس زيرو، وليميت لما اكس يؤول اكس زيرو موان تاع او دو اكس تساوي اكس زيرو موان زد. متفقين؟ إلا عطاك عدد كتشوف كتطبق هاد العلاقات، إلا عطاك عدد، أما إلا عطاك ما لا نهاية كتطبق طريقة التأطير. متفقين؟ هادي إكس زيرو أبارتيان أ زيرو كتكون عدد نسبي بحال الحالة ديال الكوير، زيرو عدد نسبي. راه طبقنا هاد العلاقة، ركزوا معايا. شوفوا دابا قبيلة خدينا المجال، خدينا المجال زيرو واحد. عقل، إلا كان عطاك عدد نسبي كتاخد داك العدد. إلا كان عندك مثلا إلا عطاك ما بداخل او، عطاك بحال اللي قلنا قبيله عطانا زيرو، قلنا على اليمين زيرو، عندنا اكس كبر من زيرو، إذن واحد على اكس كبر من زيرو قبيله. متفقين؟ دابا ديك كبر من زيرو كتاخد العدد اللي قريب للزيرو، هو واحد، الوغ كتاخد المجال زيرو واحد بحال اللي شفنا قبيله. ديما كتاخد ديك الدرجة اللي قلت لكم. متفقين؟ دابا غنحاول نكملو هنا. اذا عطانا ناقص ما لا نهاية، اذا غنستعمل طريقة التأطير. غنحاول نمسح السبورة باش نحاول ندير طريقة التأطير. غنحاول نقول لدينا، ياك غنقسم بعدا كاين السبورة. شنو نقول؟ لدينا او دو اكس محصورة بين اكس موان زيرو، خصني او دو واحد على اكس، يعني او تاع واحد على اكس محصورا بين واحد على اكس واحد على اكس موان زد. غنوحد المقامات، يعني او ديال واحد على اكس محصورا بين واحد على اكس، ولكن كاين او تساوي ومن بين واحد ناقص اكس على اكس. وحدت المقامات، غنزيد واحد، هاد الواحد هذا يعني تولي واحد زائد او تاع واحد على اكس محصورا بين واحد زائد واحد على اكس، واحد زائد واحد ناقص اكس على اكس. دابا غنوحد المقامات بين هادو، يعني تولي اكس زائد واحد ناقص اكس على اكس محصورا بين واحد زائد او تاع واحد على اكس، وهنا او تساوي عندكم تساوي اكس زائد واحد على اكس. انا وحدت المقامات. متفقين؟ اكس غطير مع اكس غتبقى واحد على اكس هنا، وهنا واحد زائد او تاع واحد على اكس، وهنا اكس زائد واحد على اكس. متفقين؟ دابا غنرفع او كاري، كلشي او كاري، هنا تولي واحد زائد او تاع واحد على اكس او كاري
محصورة بين إكس زائد واحد على إكس أو كاري، وهنا أو تساوي واحد على إكس الكل أو كاري. غنحاول بصح تصبر نحاول نكمل لكم هنا. يعني دابا هادي اش غتولي هنا؟ غتولي واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري محصورة. هادي غنطبق القاعدة تاع أ أس إن على بي أس إن اللي هي كتساوي أ على بي الكل أس إن. يعني غنحاول نفرق هاد الأس، يعني غتولي إكس زائد واحد أو كاري على إكس أو كاري، وهنا واحد على إكس أو كاري. غنشر هادي فوقانية، غتجيني إكس أو كاري زائد اثنان إكس زائد واحد على إكس أو كاري، وهنا واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري، واحد على إكس أو كاري. متافقين؟ نشرت غنزيد واحد على الأطراف، غتولي واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري زائد واحد محصورة بين إكس كاري زائد اثنان إكس زائد واحد على إكس كاري زائد واحد، ومحصورة بين اش عاوتاني بصح هادي بين واحد على إكس كاري زائد واحد، هنا أو تساوي. متافقين؟ غنوحدو المقامات. اش غتولي؟ غتولي واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري زائد واحد محصورة واحد إكس كاري هي إكس كاري، يعني واحد زائد إكس كاري على إكس كاري. هنا كذلك واحد إكس كاري هي إكس كاري، يعني غندير خط كسري كبير هنا، مقام واحد هو إكس كاري، غتولي إكس كاري زائد اثنان إكس زائد واحد. شوف كتبت هاد واحد إكس كاري هاي زائد إكس كاري. متافقين؟ اش غتولي؟ واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري زائد واحد محصورة بين واحد زائد إكس كاري على إكس كاري، ولكن هنا راه كاينة أو تساوي. أو تساوي عافاكم، هاي أو تساوي إكس كاري زائد إكس كاري هي جوج إكس كاري، هنا إكس كاري زائد اثنان إكس زائد واحد على إكس أو كاري. دابا غندخل الجذر المربع، غتولي جذر مربع واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري زائد واحد أكبر من أو يساوي. هنا ندخل جذر ديال إكس أو كاري، غيولي جذر مربع جوج إكس أو كاري زائد جوج إكس زائد واحد على إكس أو كاري، وبين جذر مربع كبير واحد زائد إكس أو كاري على إكس أو كاري. متافقين؟ دابا غنحاول بصح تصبر باش نحاول نكمل لكم هنا، وبصح هاد السؤال الثاني تا هو باش نحاول نكمل لكم هنا. هادي اش تولي؟ يعني جذر مربع واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري زائد واحد. كتبتها هادي جذر مربع كبير محصورة. هادي شناهي؟ هي جذر مربع جوج إكس أو كاري زائد جوج إكس زائد واحد على جذر مربع إكس أو كاري، وهادي كذلك جذر مربع واحد زائد إكس أو كاري على جذر مربع إكس أو كاري. طبقت العلاقة جذر كبير تاع أ أو تاع أ على بي هو جذر أ على جذر بي. متافقين؟ بصح الصبوار باش نكمل لكم هنا اش عطينا هنا. هادي تولي جذر كبير واحد زائد أو تاع واحد على إكس أو كاري زائد واحد
محصورة بين هادي شحال؟ جذر مربع 2 إكس أو كاري زائد 2 إكس زائد 1. جذر مربع إكس أو كاري هي القيمة المطلقة تاع إكس. عندي إكس دابا كيقول زيرو موان، يعني عندي على اليسار تاع زيرو، على اليسار تاع زيرو كيبدا إكس سالب. ألوغ هنا القيمة المطلقة غتولي هي موان. كذلك غتولي جذر مربع 1 زائد إكس أو كاري، هذه غتولي هي القيمة المطلقة تاع إكس. عندي صفر موان، على اليسار تاع الصفر كندير إكس سالب، يعني غتولي ناقص إكس. هاد الناقص غنطلع للفوق هاي هاك. دابا فاش غنضرب أطراف؟ غنضربهم في هاد الإكس. باش نضربهم في هاد الإكس خاصني نعرف واش سالبة ولا موجبة. عندي على يسار صفر، إذا غندير على يسار صفر لدينا إكس أصغر من الصفر. إذا ملي غنضرب في إكس هادو غيتقلبو. كيفاش غيتقلبو؟ ركزو معايا. يعني غتولي إكس جذر مربع 1 زائد أو تاع 1 على إكس أو كاري زائد 1 محصورة. هادي غتولي هنا وهادي غتولي هنا، غتولي بحال هكا. غتولي ناقص إكس حقاش ضربت في إكس جذر مربع 1 زائد إكس كاري على إكس. هنا خصني نكتب على يسار صفر لدينا إكس أصغر من الصفر. وكذلك هنا غنضرب في إكس، هادي أو تساوي هاي هادي كاملة غتجينا هنا، يعني غتجيني ناقص إكس جذر مربع 2 إكس أو كاري زائد 2 إكس زائد 1 على إكس. صافي شافطي. دابا هاد إكس غطير مع إكس، يعني غتبقى بحال هكا. هادي كاملة هي اف دو إكس، يعني غتولي اف دو إكس محصورة هنا كاينة أو تساوي ناقص جذر مربع 2 إكس كاري زائد 2 إكس زائد 1 وآش وناقص جذر مربع 1 زائد إكس كاري. متفقين؟ دابا نمسح دابا السبورة عافاكم باش نحاول نكمل. شنو غنقولو دابا؟ حنا خصنا نحدو الليميت. غنقولو لدينا ليميت لما إكس يؤول زيرو بموان تاع ناقص جذر مربع 1 زائد إكس أو كاري اش تيساوي ناقص جذر مربع 1 زائد زيرو تيساوي ناقص 1. غندير هو ليميت لما إكس يؤول زيرو موان تاع هادي ناقص جذر مربع 2 إكس أو كاري زائد 2 إكس زائد 1 اش تيساوي ناقص جذر مربع 2 بزيرو. غنعوض إكس بزيرو حقاش إكس يؤول زيرو موان زائد 2 بزيرو زائد 1 يساوي ناقص 1. ناقص جذر 1 هي 1. كيف كتشوف هادي عطاتني ناقص 1 وهادي عطاتني ناقص 1. غندير إذن وحسب خاصية النهاية والترتيب فإن ليميت لما إكس يؤول زيرو موان تاع اف دو إكس يساوي ناقص 1. صافي وتخرجتيها. متفقين؟ علاش؟ لحقاش هادي عطاتني ناقص 1 وهادي ناقص 1. متفقين؟